النهاردة هنحكي لكم قصة عجيبة، قصة من 20 يوم. يلا بينا نسمع القصة. في قلب بلدة صغيرة موجودة في صحراء الشمال توجد مقبرة قديمة تعود لبلاد المدينة. يحكى أن هذه المقبرة مليئة بالأرواح الشريرة والقوى الخارقة للطبيعة. كانت الأساطير والخرافات تتناقلها الأجيال، ولكن لم يكن هناك أي دليل ملموس على صحتها حتى ظهر الساحر الشمالي. ترددت أخبار عن هذا الساحر الغامض الذي يدعى مالكي، الذي قيل أنه يمتلك قوة غير طبيعية ويعمل مع الأرواح الشريرة. وفي يوم من الأيام قرر 3 من الأصدقاء مغامرين باستكشاف هذه الأساطير وتحقيق الحقيقة خلال ليلة مظلمة. طلق الأصدقاء معهم أجهزة التسجيل والكاميرات عشان يأكدوا اللي هيحصل. وصلوا إلى مقبرة البلدة المغمورة، حيث كان الهدوء يخيم على المكان. بدأوا في استكشاف المقبرة، مرور بالقبور المتهالكة والصخور المشوهة. فجأة الرياح تعصف بأوراق الشجر المجاورة. أصوات غريبة ترددت في الهواء كأنها لحن مرعب يتم ترديده من العمق أعمى المقبرة. وقف الأصدقاء وأصبحوا يراقبون بالخوف الشديد. ثم بدأت الأمور تتغير تماما. ظهرت أشباح وهياكل مختلفة تحيط بهم وتحركت. ارتفعت الأصوات الشيطانية ومخلوقات غريبة ظهرت من الظلام، وبدأت الأرواح تهاجمهم بعنف، مما أثار الرعب في قلوب الأصدقاء. حاولوا الهروب، لكن القوة الشيطانية كانت تحيط بهم من كل جانب. الأصدقاء بدأوا يفقدون في كل لحظة تمر، وفجأة بينما كانوا على وشك الاستسلام للظلام ظهر الساحر مالكي بوجهه الشاحب وعيناه الحمراء باستخدام قوته الغامضة تصدى الأرواح الشريرة والكائنات المخيفة. قاتلهم واحد بعد الآخر، وأخيرا تمكن من إبعاد نظر الأصدقاء إلى مالكي بتعب ودهشة في عيونهم، ولكن لم يكن جاهز للتعاون معهم. أخبرهم أنهم يجب عليهم أن يتركوا هذا المكان اللعين فورا قبل أن تعود القوى الشريرة بقوة أكبر. تباعد الأصدقاء خائفين ومستعدين، فيجري كل منهم وكأن الشياطين تلاحقهم، ومع كل خطوة يمشوها يشعرون بالأرواح الشريرة والكائنات المظلمة بأنها معهم بجانبهم وتحاول الإمساك بهم. في هذه اللحظة المحفوفة بالخطر يتذكر أحد الأصدقاء وعود قديمة بأن النور هو السلاح الأقوى ضد الظلام. يحاول البحث عن مصدر ضوء في المقبرة المظلمة، وبعد بحث مستفيض يجد شمعة صغيرة تتوهج بحفتها. بينما يرفع الشمعة لأعلى يلاحظ الأصدقاء أن الكثير من الأرواح الشريرة تتراجع بسرعة عند اقتراب النور. يتعاونون معا ويستخدمون الشموع التي تعثروا عليها لإنشاء دائرة من
بأنها تحد من قدرة الأرواح الشريرة على الاقتراب منه. تستمر المعركة بين الضوء والظلام، وتزداد حدة التوتر والخوف، ويشعرون بأن الزمن يمر ببطء متعمد، كأن القوى الشريرة تستمتع بالرعب التي يعانونه، لكن الأصدقاء يستمرون في المقاومة بكل قوتهم، يكافحون من أجل البقاء والهروب من هذا الكابوس الحقيقي. وفي النهاية بعد صراع ملحمي ينجحوا في هزيمة القوى الشريرة والهروب من المقبرة الملعونة. ويواصل الأصدقاء بعضهم البعض الأنفاس تخرج بصعوبة. جوانب المقبرة تبدأ في اهتزاز دون سابق إنذار، تنشق الأرض أمامهم ويسحبون إلى الأسفل في ظلم لا يعرفون ما الذي ينتظرهم في ولكنهم يواجهون بشجاعة وعزيمة. بعد أن سحب الأصدقاء إلى الأسفل في الظلام، وجدوا أنفسهم في نفق دائم يمتد إلى أعماق الأرض. كانوا يحاولون بكل قوتهم التوجه نحو الأمام، لكن الظروف القاسية والظلام جعلت الأمر صعبا للغاية. في البداية كان الخوف والتوتر يسيطران على الأصدقاء، لكنهم بدأوا في تجاوز مخاوفهم والتعاون معا للبحث عن طريق للخروج من هذا النفق المظلم. استخدموا مصابيح الهواتف المحمولة والشموع التي كانت معهم لإضاءة الطريق وتجنب إنهم يتكعبلوا. بعد ساعات من المشي في النفق بدأت الجدران تتراجع وتتسع تدريجيا، كأنهم يتجهون نحو فتحة. وأخيرا بعد رحلة طويلة وشاقة خرج الأصدقاء من النفق إلى الهواء الطلق. وجدوا أنفسهم في منطقة جديدة تماما بعيدا عن المقبرة والأرواح الشريرة. كانوا مرهقين والشعور بالتحرر والنجاة كان يسيطر على مشاعرهم. تعاهدوا على عدم العودة إلى هذه المقبرة الملعونة مرة أخرى. أدركوا أنهم قد تجاوزوا تجربة خطيرة وعاشوا ليروا القصة. استمروا في السفر بعيدا عن ذلك المكان، حاملين معهم ذكريات المغامرة الرهيبة التي عاشوها. قرروا ألا ينسوا أبدا ما حدث، لكن لهم وأن يفهموا أن الأرواح الشريرة والقوى الخارقة للطبيعة قد تكون حقيقية بطرق لا يمكن تفسيرها. وبهذا انتهت قصة الأصدقاء الذين تحدوا الأساطير واستكشفوا مقبرة البلدة الملعونة. قد يكون لديهم ذكريات مرعبة، لكنهم أصبحوا أقوى وأكثر حكمة بفضل تلك التجربة المرعبة. انتهت القصة. فعل زر الجرس، اشترك ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.